وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وأتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا ويوم يعض الظالم على يده يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن ذكري بعد جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا تضرب بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلنا من الناس وأعتدنا للظالمين عذابا أليما وعاد وثمود وأصحاب الرسول قرون من ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تكبيرا ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرون عمل كانوا لا يرجون نشورا وإذا رأوا كي يتخذون إلا هزوا هذا الذي بعث الله رسولا إن كان لا يدلنا عن آلهة لولا صبرنا عليه وسوف يعلم حين يرون العذاب من أضل سبيلا أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون ويعقلون إنهم إلا كان العبد أضل سبيلا ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضنا إلينا قبضا يسيرا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنهار سباتا وجعل النهار نشورا وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا نعما وناسيا كثيرا ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهد به جهادا كبيرا وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى بذنوب عباده خبيرا الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن ونسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا هو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا وعباد الرحمن الذين يدعونه إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا لم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور إذا مروا بالله مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما طاسيم تلك آيات الكتاب المبين لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين وما يأتي من ذكر من الرحمن محضر إلا كانوا عنه موردين فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون أولم يروا الذي كما بدنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك الآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإذ نادى ربك موسى أن إذ القوم الظالمين قوم فرعون لا تكن قد ربي خافوا يكذبون يذوق صدرك ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فخافوا يكفرون قال كلا فاذهب بآياتنا إن معكم مسلمون فأتي فرعون فقولا فإنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل قال ألم نربك فينا ولبثت فينا من عمرك سنين فعلت الذي فعلت وأنت من الكافرين قال فعلت أيضا وأنا من الضالين ففررت منه كل ما خفت فواب لي ربي حكم وجعلني من المرسلين وتلك نعمة تمن علي أن عبدت بني إسرائيل قال فرعون وما رب العالمين
أعطى رب السماوات وما بينهما إن كنتم موقنين قال لمن حوله ولا تستمعوا قال ربكم ورب آبائكم الأولين قال إن رسولكم الذي أرسل لكم لمجنون قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين قال ولو جئتك بشيء من قال فأت به إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال للملأ حولي إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون قالوا أرجع وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم فجمع السحرة لميقاتهم بمعلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا الغالبين فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا كنا نحن الغالبين قال نعم إنكم إذا لمن المقربين قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يفكون فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لو قطعن أيديكم وأرجلكم من خلافكم ولو سلبنكم أجمعين قالوا لا ضير إن إلى ربنا منقلبون إننا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فإنكم متبعون فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائضون وإنا لجميع حاذرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم وكذلك ورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشركين فلما ترى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين ونجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لما كان أكثر مؤمن ربك له العزيز الرحيم واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبي وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم يتدعون أن ينفعونكم ويضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال فرد ما كنتم تعبدون أنتم آباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين إذا مرضت فيشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورث جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة لم تكن وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم إنما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم وينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال إذ نسويكم برب العالمين وما ضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافع ولا صديق حميم فلو أن لنا كرنا فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآية وما كان أكثر المؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم نوح للمرسلين إذ قالوا له لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وآتون ما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وآتون قالوا نؤمن لك واتبعك الأرذلون قال وما علمي بما تعملون إن حساب إلا على ربي لو تشعرون ما أنا بذرة المؤمنين إلا نذير مؤمن قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين إن في ذلك لآية وما كان أكثر المؤمنين إن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وآتون ما أسألكم عليه من أجر إلا على رب العالمين أتبدون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون إذا بطشتم جبار فاتقوا الله وآتون واتقوا الذي أمدكم مما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب من عظيم قالوا سواء علينا أوعدتم لم تكن من الواعدين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين فكذبوا فهلكنا من في ذلك لا ما كان أكثر المؤمنين ربك له العزيز الرحيم كذب ثمود المرسلين قال ما هم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وآتون وما أسألكم عليه من أجر إلا على رب العالمين أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعين وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارين فاتقوا الله وآتون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنتم من الصادقين قال هذه ناقة لا شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب من عظيم فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لما كان أكثر المؤمنين ربكم العزيز الرحيم كذبت قوم لوط للمرسلين قال ما قوم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وآتون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لعملكم من الغالين رب نجني وأهلي مما يعملون فنجينا وأهله أجمعين إلا جزءا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وامطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين إن في ذلك الآية وما كان أكثر المؤمنين ربك له العزيز الرحيم كذب أصحاب
أصحاب الأيكة المرسلين قال لهم شعيب ألا تتقون إن لكم رسول أمين فاتقوا الله واتقوا ما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المصر وزيدوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقهم والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسحر وما أنت إلا بشر مثلنا وإن ظنك لمن الكاذبين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنتم من الصادقين قال ربي أعلم ما تعبدون فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك الآية وما كان أكثر المؤمنين إن ربك لهو العزيز الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المؤمنين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين إنه لفي زبر الأولين ولم يكن ما يتن أي علم علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجم فقروا عليهم ما كانوا من كذلك سلكنا في قلوب المجرم لا يؤمن به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة لا يشرب فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون فرأيتم متعنا سنين ثم جاءوا ما كانوا يعودون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكر وما كنا ظالمين وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنما نستمع لمعزون فلا تدعوا مع الله إلى آخر فتكونوا من المعذبين وانذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن يتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين هو السميع العليم هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل وادي يهيمون أنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زين لهم أعمالهم فهم يعملون أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم قال موسى لأهله إني أنست نارا سآتيكم منها بخبر وآتيكم بشهاب قبس لعلكم تسألون فلما جاءها نودي أن بورك في النار ومن حولها سبحان الله رب العالمين يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى لا تفتني لا خبر يدي المرسلون إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون قومه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما جاءتهم آية مبصرون قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين ولقد آتينا داود وسليمان علما قال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباد المؤمنين وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا ما تقتلون من كل شيء إن هذا له الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا تولى عاد النمل قال النملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده هم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من يقول وقال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا وترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لو أعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه لآتيني بسلطان مبين فمكث غير بعيد فقال أحدت بما لم تحل به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصد عن سبيله فهم لا يهتدون ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلما قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمر ما كنت قاطعة ذنبا حتى تشهدون قالوا نحن ذو قوة وأولي بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فنظرت مما يرجع المرسلون فلما جاء سليمان قال أتمدوني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم من أذلتهم صاغرون قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإن علي لقوي أمين قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك لما رأى مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم قال نكروا لها عشان ننظر تهتدي تكون من الذين لا يهتدون فلما جاءت قيل هكذا عرش قال كأنه هو أوتي العلم من يقول وكنا مسلمين وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين قيل لها ادخلي الصرح فلما رأته حسبته لجته وكشفت عن ساقها قال إنه صرح ممرد من قوارير قال ربي إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا فريقان يختصمون قال يا قوم لما تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون قالوا طيرنا بكم بما قال طائركم عند الله بل أنتم تفترون وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه أهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك وأهله إنا لصادقون ومكروا مكرا ومكرنا مكرهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآيات لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا كانت تقول لوط إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قرية منهم ناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون.